عليكم خواتاتي متتبعات قناة with مريمة مع مريمة. مرحبا بكم في هاد la vidéo جديده. مرحبا بالناس القدام اللي déjà مابونيين، ومرحبا حتى خواتاتي الجدادات اللي اول مرة يشوفوا قناتي. كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. نتمنى بعض الفيديوهات ديالي يعجبوكم وينالوا الاستحسان ديالكم وتلقى داكشي اللي تعجبكم معايا في هاد القناة. نتمنى تدعموني خواتاتي ب like، ولا كنتو جدادات اكيد نطلبكم انكم تشتركوا معايا الى جات على خاطركم طبعا، باش يوصلكم دائما ان شاء الله الجديد. ضغطوا لي على زر الجرس. المهم خواتاتي اليوم خصصت لكم هذا الفيديو هذا في جولة في مروه، وخصصته بالاخص الصنيدلات ديال الصيف، كذلك les espadrilles والسبرديلات وهكا صنيدلات الحضور وصبيبطات، كل شيء يعني اللي كانوا في مروه صورتهم لكم. خواتاتي مروه هادي جات في شارع محمد الخامس مدينة الرباط. مهم فاش مشيت قلت نصور لكم حتى الحوايج، ولكن ما كانش promotion زوينين، لهذا قلت خليهم حتى يديروا البروم او برومو عفوا عاد نصور لكم. واكتفيت نصور لكم هاد الصنيدلات اللي زوينين الصراحة، عجبوني بزاف وحتى الثمن ديالهم مناسب. اكثريا الثمن ديالهم داير 99 درهم، يعني قلت علاش لا لي ما نصورش لكم هاد الصنيدلات. فاش لقيت هاد الثمن بحال هكا شوية يعني ما بيهش، يعني ماشي تخفيض وانما 99 درهم. كاين شي صنيدلات رائعة الصراحة يستحقوا هذاك الثمن. لهذا تنقول لكم خواتاتي ديروا لي اشتراك وزر الجرس ان شاء الله، شغلوه باش يوصل لكم الفيديو اللي غادي نحط اللي غادي يكون فيه تخفيضات ان شاء الله. غير نتسناهم يديروا تخفيضات وغادي نصور لكم في الحين. دائما غادي نبقى نخرج نطل واش داروا تخفيض او لا مازال، ونوافيكم بالجديد خلال اليوم طبعا. خليكم خواتاتي دابا مع هاد الجولة هذه خفيفة ظريفة ان شاء الله، ونتمنى تشوفوا وحتى الاخر لان كاين موديلات زوينين بزاف وكيستحقوا انكم تمشيو تاخذوهم، لانهم صراحة شي حاجة اللي رائعة وشي حاجة مستيليه وزوينه بزاف. تبعوا خواتاتي الفيديو حتى الاخر، ونتمنى كيف قلت لكم حتى نتوما تلقاو داك الشيء اللي بغيتو واللي باغيين تشوفوه. ونتمنى نكون صورت على يعني بحال نتوما حاضرين في هذا البوتيك، وبحال نتوما اللي كتمشاو هنا وتشوفوا بعينيكم وكتقلبوا. زعما نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم في هذا التصوير. صراحة عجبوني سنيدلات كثارين، يعني الثمن كيتراوح بين 99 درهم و 129 درهم. هادو هما الاثمنه اكثر ديال هاد السنيدلات، وصراحة كيستحقوا شي حاجة اللي زوينة وموديل جديد وشي حاجة اللي خفيفة صيفية، تتجي مع السريولات الصيفيين صايات، يعني بنات اللي ما ماشي محجبات كذلك كيجيو مع الشرطات وهكا. صافي خواتاتي نتمنى لكم جولة ممتعة وتبارك الله عليكم. تهلاو ليا في راسكم، نخليكم مع شوية د la musique. الى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله. تنبغيكم بزاف، يسلموا.